السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه يا جماعة؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة معانا مباراة بين سام سيفيان جي ام من أمريكا بيلعب بالأبيض قدام هانز موك نيمان بيلعب بالأسود. احنا في الجولة التاسعة من بطولة يو اس تشيس تشامبيونشيب 2025. الماتش ده قبل ما يتلعب كان هانز موك نيمان معاه 5 نقط وسام سيفيان معاه 4.5 نقطة. يلا بينا نتفرج على الماتش ده ونشوف ايه اللي حصل فيه. عفوا يا شباب، تحديدا الماتش كان في الجولة العاشرة مش الجولة التاسعة. المهم يا سيدي، بيدق وزير بيرد عليه هانز موكنيمان بحصان على مربع الاف 6. بيدق على السي 4، بيطلع هانز موكنيمان ببيدق على مربع الاي 7، وبعدين بينتشر بالحصان بتاعه بيطلع بالفيل عمنا هانز نيمان رابط الحصان ده على الملك. احنا دلوقتي في التفريع المشهور او الدفاع المشهور اللي شفناه كذا مره خلال البطوله دي، النيمزو انديان ديفense. المهم يا سيدي، ده تفريع مختلف شويه ما شفناهوش او انا ما شفتوش لحد دلوقتي خلال البطوله. بيطلع بالبيدق اللي قدام الفيل، بيدق على مربع الاف 3. طبعا واضحه جدا النقله الجايه او الغرض من النقله دي هو ان انت تدفع بيدق الاي على الاي 4 وتكسب افضليه جامده جدا او تمركز او سيطره جامده جدا على مربعات الوسط. المهم يا سيدي، بيرد هانز موك نيمان مباشره ببيدق على الدي 5، بيضرب الوسط او مش عايز يسيب مساحه لسام سيفين ان هو يسيطر على الوسط. بعد كده بيطلع سام سيفيان ببيدق على الاي 3، عايز يطرد الفيل ده من هنا. الفيل بيرجع تاني على مربع الاي 7، وبعدها بيحقق غرضه بقى سام سيفيان وبيطلع بالبيدق على الاي 4، النقله اللي هو عشانها اصلا لعب بيدق على الاف 3. هتعمل ايه يا عم نيمان؟ نيمان هنا اخد بيدق في بيدق، بعدين اخد بيدق في بيدق، بعدين مباشره نيمان لعب بيدق على مربع السي 5. الفكره هنا ان هو مش عايز يسيب سام سيفيان ان هو يكسب سيطرة كاملة على مربعات المركز. سام سيفيان دفع هنا البيدق على مربع الدي 5 ده، حتى لو هتاكل بيدق في بيدق هرجع انا اكل البيدق بتاعي بالبيدق بتاعي، ويفضل عندي كسام سيفيان بدقين في الوسط، وانت الفيل بتاعك طريقه مسدود بالبيدق الاسود بتاعك انت يا عم هانز موك نيمان. المهم يا سيدي، فعلا نيمان بياكل بيدق، بيرجع ياخد بيدق في بيدق تاني سام سيفيان. بعدين هانز ممكن نيمان بيبيت، بينتشر بالفيل بتاعه عادي جدا، نقلات طبيعية، طلع بالطابية، طلع بالحصان، انتشر بالفيل. المهم هنا سام سيفيان بيت لحد دلوقتي كلها نقلات مفيش فيها اي مشكلة. ضغط على الفيل، الفيل اكل حصان في حصان، رجع اخد بالفيل بتاعه، انتشر بالفيل، طلع سام سيفيان بالفيل الاخير بتاعه على مربع الاف 4. وهنا بيقولوا لو انت عايز تيجي تاكل انا ما عنديش اي مشكله، هاكل بالروك بتاعتي وهفضل مسيطر على عمود الاف. بيرد عليه هانز ممكن من هنا بان هو بيطلع بالحصان سوري بالوزير بتاعه، ضاغط على البدء اللي مش محمي باي حاجه. هتعمل ايه يا عم سيفيان؟ هتعمل بدء ازاي؟ طلع بالوزير، اكتف الوزير بتاعه على مربع السي 2، ربط الرخين ببعض وفي نفس الوقت بيحمي البيدق بتاعه. طيب هتعمل ايه يا عم نيمان؟ هنا نيمان دفع البيدق على مربع ال A6، ثم لعب هنا الفيل بتاعه مستر سام سيفيان. خد بالك ان هو باصص على البيدق اللي هنا، يعني الحصان دلوقتي لو اتحرك راح في اي حته البيدق ده هيسقط مباشره. بيلعب الرخ بتاعته على مربع الاي 7، عايز يجوز الرخين هانز نيمان مع بعض. بيرد عليه ان هو بيلعب الفيل على مربع الجي 5، وبيقول له الحصان دلوقتي مربوط ما تقدرش تحركه، لو حركته الرخ بتاعتك هتروح. سام سيفيان هانز ممكن بيحاول ان هو يطرد الفيل، الفيل بيتراجع ثم بيجوز الرخين مع بعض. يعني الفكره الاساسيه اللي هو بيحاول يطبقها هانز نيمان ان هو يسيطر على عمود الاي بشكل كامل. طيب ايه اللي حصل بعد كده؟ دخل الرخ الاخيره في اللعب سام سيفيان، وقف في وش الرخين او وقف في وش الرخ ديت هانز نيمان بالفيل بتاعه، ثم دخل الملك لجوه، رجع بالفيل تاني. هو رجع بالفيل تاني عشان يفتح للرخين دول يلعبوا، وفي نفس الوقت فضل ماسك الوتر السفاح ده اللي في وش الملك. خد بالك الوتر ده خطر جدا. المهم يا سيدي، رجع بالفيل بتاعه، الفيل هنا هو شايف ان هو مبقاش بيعمل حاجه فرجع بيه على مربع الاف 2، وفعلا الانجن بيديها هنا بيست موف، ثم بينزل بالحصان بتاعه هانز موك نيمان. طبعا واضح جدا انه عايز ينزل بالحصان بتاعه على المربع الاكتف ده، يبقى الحصان بتاعه شغال اكتر. الحصان هنا كان واقف ما بيعملش حاجه فعلا، غير ان هو زي ما قلنا حامي البيدق اللي كان هنا، بس خلاص البيدق اتحرك. ثم بياخد رخ في رخ، بيكسر رخ، بيطلع بالحصان بتاعه سام سيفيان.
هانز موكنيمان بيزق البيدق بتاعه، عايز يمشي الحصان ده من هنا. هنا سام سيفيان بيقول له لو انت عايز تاكل البيدق ده، سوري الحصان ده، انا ما عنديش مشكله، هاخد الحصان بتاعك اللي في الاتش 5 وهمسك الوتر ده كمان بالفيل بتاعي، بما ان انا الفيل بتاعي هنا اصلا واقف بص على حيطه سد، فالفيل بتاعي هنا هيبقى اقوى، وكمان هاخد الحصان. هنا هانز نيمان قرر ان هو ينزل بالحصان بتاعه على المربع الاكتف، وفعلا ده اصلا يعني احسن مكان للحصان في الاربع صفوف دول، وحتى الانجن مديها بيست موف. يا سيدي بينزل بعد كده الحصان هنا على مربع الجي 3. المهم يا سيدي اخد الفيل، رجع اخد الحصان، جاب الوزير، رجع بالفيل، زق البيدق، طلع بالحصان بتاعه بيعمل اكتيفيشن او بيحط الحصان بتاعه في مكان افضل بتهديد على البيدق ده. لو الوزير ده اتحرك راح في اي حته البيدق ده هيسقط. المهم يا سيدي نزل عمنا هانز موكنيمن هنا بالرخ بتاعته، طالب الحصان بقطعتين، الحصان محمي بالرك بس، وبعدين طلع بالحصان بتاعه مستر سام سيفيان، حطه على، ما خد بالك، على مربع جامد جدا محمي كمان بالبيدق ده. بينزل بالوزير بتاعه، بيتحرك بالوزير بتاعه، المهم بيدفع البيدق، بعدين بينزل بالفيل الاخير هانز موكنيمن، ثم هنا دفع البيدق بتاعه سام سيفيان. الفكرة هنا من دفعة البيدق ده، خد بالك انت لما هتبص البيدق ده هتلاقي ان البيدق ده هيتاخد مجاني، لان انت بكل بساطة تقدر تاخد انت كهانز نيمن دلوقتي هذا البيدق بدون اي استرجاع. يعني انا كابيض سام سيفيان ما اقدرش هاخد البيدق ده باي حاجة لما يبقى على المربع ده. بس خد بالك من حاجة، انه بعد ما انت هتاخد بيدق في بيدق، الوزير هيخترق وهيقدر ان هو يدي كشات وحبشتكنات. مش هو مش هيخترق هنا لان الحصان ماسك المربع ده، بس يقدر ان هو يجي على المربع ده في الوقت الحالي. هانز نيمان اخد البيدق، بيست موف على الانجن، دخل الوزير واخترق الصف السابع بتاع هانز نيمان. ومن هنا خد بالك ان كل ده كان الماتش ماشي في حالة يعني في ايكوال بين الاتنين لعيبة، مفيش حد افضل من حد. لما وصلنا للمرحلة دي خد بالك هانز نيمان معاه 4 دقايق، سام سيفيان معاه دقيقة واحدة، ومن هنا فعلا الماتش هيبتدي. المهم يا سيدي هانز نيمان بيقرر ان هو يرجع بالحصان بتاعه، عايز يكسر الحصان القوي جدا ده اللي واقف، يعني عامل فعلا زي هانز نيمان زي الشوكة في الزور. فعلا هانز نيمان بياكل، سوري سام سيفيان بياكل حصان في حصان، بيرجع ياخد بالملك بتاعه، بعدين بيطلع بيديله كش من فوق سام سيفيان، بينزل بالملك بتاعه لتحت بيديله كش تاني، بعدين هنا بيطلع بيقف في وش الوزير بتاعه او بيغطي الكش بالفيل. والكمبيوتر مديها ان دي مش يعني ان اكيورسي مش افضل نقله، بس ده اللي اتلعب. بعدين رجع بالوزير بتاعه تحت، والكمبيوتر برضو شايف ان سام سيفيان كان عنده نقلات افضل من كده في الوضع ده. ولكن خد بالك من حاجه، سام سيفيان معاه 35 ثانيه فقط يا جماعه، وهانز موكنيمن معاه 2:40 ثانيه. ومن عند اللحظه دي بقى يا ريس، هنا هانز نيمان ارتكب خطأ فادح للأسف، لعب النقلة ديت رك على مربع الاي 3. طيب انت ممكن ما تفهمش من الوهلة الأولى ليه الرك هنا على الاي 3 غلط. هو خطأ تكتيكي. يعني ايه خطأ تكتيكي؟ يعني يقدر الأبيض يستغله في النقلات القادمة ويكسب سيطرة أو يكسب قطع على حساب اللاعب الأسود. خد بالك اوعى تفتكر ان هي بلندر عشان انت تقدر تاكل الروك دي دلوقتي، لان انت لو مش شايف ان انت لو انت اخدت الروك دي وحركت الفيل ده من على مربع الجي 1، انت عندك كش مات يا ريس بالوزير في حماية الفيل من فوق هنا من الاي 5، تاخد كش مات على الاتش 2. اتمنى انك تكون كنت شايف النقلة ديت، وبالتالي انت في الوضع ده ما تقدرش تاكل الرخ دي حاليا. انا عايزك دلوقتي توقف الفيديو وتحاول تجيب نقلة سام سيفيان الجاية في الوضع ده. حاول انك تعاقب النقلة دي، تفهم هي ليه الانجن مدي ان النقلة دي بلندر، رغم ان انت من اول نظرة انت مش عارف هي ليه بلندر. وقف الفيديو، ادي نفسك دقيقة، حاول تعرف ايه النقلة الجاية اللي لعبها سام سيفيان. هي جريت موف، لو عرفت تجيبها تبقى تنين شطرنج يا ريس. اتمنى انك تكون وقفت الفيديو وبص نقلة سام سيفيان الجاية. بيدق، دفع البيدق اللي كان هنا على مربع الدي 6. ايه الفكرة من دفعة البيدق دي؟ بص يا ريس، لما انت نزلت بالروك هنا على الاي 3، هي النقلة في ساعتها ما فيهاش مشكلة،
في ساعتها، بس لو انت ما جبتش النقله دي فيها ما كانش فيها مشكله، لان الروك كده كده محميه بالوزير، وانت كده ولا كده ما تقدرش تاكلها بالفيل لانك اصلا هتاخد كش شمال. ولكن في الوضع ده بعد ما البيدق ده اتقدم على الدي 6، انا طالب الفيل بتاعك، طالب ان اكل الفيل بتاعك يا عم هانز نيمان بالبيدق. طيب ايه اللي انت المفروض تعمله؟ احسن نقله هنا والانجن بيرشحها هو انك انت تاخد البيدق دوت، دي البيست موف على الانجن. بس خد بالك ان انت لسه الروك بتاعتك مطلوبه. تعال نشوف ايه اللي حصل. اخد البيدق فعلا، لعب هنا ايه سام سيفيان. بص النقله دي جريت موف، بيقول له اديني الفيل بتاعك، اديني الفيل يعني هو ساب له البيدق، هو سابه ياكل البيدق. اديني الفيل بتاعك بروك وبوزير. طيب الفيل ده محمي بايه؟ محمي بالوزير فقط، انت كده هتخسر قطعه. خد بالك، ارجع كده ثواني وبص على الوقت. لا هات من اول البلندر. هانز نيمان معاه 240 ثانيه، سام سيفيان يا جماعه معاه 35 ثانيه. تحس ان سام سيفيان قلب انجن في اخر حبه في الماتش. اخد دقيقه للاسف عشان يعمل البلندر ده. بعدين سام سيفيان واكيد هو كان بيفكر في الوقت اللي كان في الدقيقه اللي قعد هانز نيمان يفكر فيها، دفع البيدق، اخد، رجع تاني قال له اديني ده بقطعتين. هتعمل ايه بقى يا عم نيمان؟ خد بالك فيلك مطلوب، سوري الروك بتاعتك مطلوبة دلوقتي، والفيل كمان مطلوب. الفيل ده لو راح ما بقاش فيه الكش مات من هنا. مشي بالفيل بتاعه لان هو كده كده كان هيتاكل. طبعا تقدر تتوقع النقلة الجاية. سام سيفيان اخد الروك، لان الفيل لما اتحرك من على الوتر ده ما بقاش فيه كش مات. عرفت ليه دلوقتي نقلة الرخ هنا على الاي 3 كانت بلندر تكتيكي مش في ساعتها. المهم يا سيدي اخد طبعا الفيل، اخد له بدأ في السكة عمنا سام سيفيان، نزل بالوزير. المهم بقى شوية نقلات يعني عمالين يلموا في بيادق. هنا سام سيفيان هو بيزيدوا، خد بالك بيزيدوا مع النقلات بيزيدوا وقت، فهو بالتالي هانز نيمان طلع بقى معاه 17 دقيقة وده بقى معاه 13 دقيقة. سام سيفيان هنا مسك العمود دوت او العمود الافقي ده او الصف ده، يعني اللي هو الصف السادس كله احتله بالوزير وبالرخ بتاعته، وبالتالي طبعا تقدر تاكل البيضة ده دلوقتي بكش. وبعدين سام سيفيان دخل او جيب الملك بتاعه هنا، خطوة على مربع الاف 7. مستر بقى سوري ده كان هانز موك نيمان. سام سيفيان هنا جه بيقول له يلا يا باشا تعالى انا عايز اكسر وزير في وزيره بالرخ بتاعتي وقبل الفيل بتاعك واكسب الماتش. طبعا سام سيفيان قال له لا انا مش عايز اكسر، بار التقييم خلاص بيصوت سام سيفيان بيكسب. نزل هنا بالوزير. طبعا النقله دي جريت موف، ليه بقى؟ لان انا اقدر دلوقتي اجي بالرخ هنا طالب وزيرك كاشف بكش وزيرك راح يا ريس. هتعمل ايه يا عم سام سيفيان؟ اتحرك بالملك بتاعه طبعا بعيد عن الكشفه اللي كانت هتطير الوزير بتاعه، ثم هنا اداله كش تاني اتحرك. المهم يا سيدي شويه نقلات اخد وزير في وزير. خد بالك ان خلاص البيدق ده بيرقي وزير، خلاص الماتش هنا يعتبر بينتهي. دفع البيدق بتاعه، دفع البيدق تاني سام سيفيان، استسلم هنا هانز موك نيمان وكسب سام سيفيان الماتش ده. وفعلا سام سيفيان عرف ان هو يستغل الاخطاء اللي عملها هانز نيمان. هو اكشلي هو خطأ واحد بصراحة، نقلة الروك اللي احنا اتفرجنا عليها. تعال نرجع لها تاني، اللي هي كانت النقلة ديت قلبت الماتش كله. وانت ما تقدرش برضو تلوم هانز نيمان عليه لانه فعلا الواحد في ضغط الوقت يا جماعة بيعمل بلندرات كتير جدا. ماتش جميل. بعد الماتش ده ما خلص اصبح هانز موك نيمان مع 5 نقط وسام سيفيان بقى معاه 5 نقط ونص. بطولة قوية جدا. اتمنى انك تشترك في القناة وتضغط لايك للحلقة عشان تكمل معانا ماتشات البطولة دي، واشوفك الحلقة الجاية.